منين تشوفوا البانيو عرفوا اليوم عندنا العجينة. اليوم غنشارك معكم واحد الخبيزه اللي déjà شاركتها معكم في رمضان وعجبت بزاف ديال البنات اللي جربوها، وكتجي صراحة كتحمق بواحد العجينة اللي خفيفة. وهاد العجينة ديما كنشاركها معكم، غير حيت كيدخلوا عندي متتبعات جداد كنعاود نشاركها معكم. المهم اجي نشوفوا اش غنديروا فيها. عندي هنا اول حاجة كاس ديال الحليب دافي، غنزيدوا عليه ربع كاس ديال الزيت، معلقه صغيرة ديال السكر سنيده، غندير معلقه كبيرة ديال الخميره، واحد راس المعلقة ديال بودره الثوم. هنا غادي ناخذ واحد بياض بيضة، والصفر غادي نحتفظوا به هو باش غندهنوا الخبيزه ديالنا. هنا غنزيد واحد شوية الزعتر، واخر حاجة عندي هنا هي الملحة. نخلطوا المكونات وغادي نبداو نزيدوا عليهم شوية الدقيق، وباش تكون عندنا واحد العجينة اللي خفيفة بحال الشفنج، ونخليوها تخمر. هذه هي العجينة كيف ما كتشوفوا كتجي شوية خفيفة. احتاجيت فيها انا هنا 2 الكيسان ونص ديال الدقيق. غادي ندهنها بواحد شوية الزيت، غنغطي عليها تخمر. انا ما دلكتها ما حتى حاجة، انا العجينة غير كنجمعها وكنخليها ترتاح، كتكمل الدليك ديالها في التخمار. ها هي البنات، شوفوا العجينة ديالي خمرات كتجي رائعة. غادي نديغازيها، غادي نقسمها على جوج. انا خديت هنا الصينية اللي غادي ندخل الفران، درت فيها papier cuisson وغنفرش فيها مباشرة الخبيزه. ديك المرة انا كنت درتها معكم مستطيله. المهم انا كل مرة كنتفنن فيها، كل مرة وباش كندير ليها الحشوه ديالها. المهم انا غادي نقرصها في الصينية وانا معاكم. صافي انا هنا غادي نثقبها باش ما تنفخش ليا في الفران. صافي وندوز نعمرها. الحشوه ديما تتكون اختيارية البنات، اللي عندكم في الدار متواجد عندكم ممكن ديروا. انا هنا غادي اول حاجة غندير الجبن، هنا غادي ندير انا ال charcuterie، المهم la dinde fumée ولا اللي بغيتو تسميوه. وكنقول لكم اللي متواجد عندكم اي فرماج، مثلا هاد الطبقة انا اللي درت فيها الجبن ممكن ديروا فيها نتوما غير الفرماج مثلثات، ديروا فيها اللي عندكم. صافي هنا غادي ندير الفرماج، انا عندي الفرماج الاحمر كنحكو هكا. صافي هنا اخر حاجة غادي نزيد واحد شوية ديال الزعتر، وغادي ناخذ نص الاخر ديال العجينة غادي نقرصو فوق من غادي نقرصو هنا. هانتوما غتشوفوا معايا، نحيدو هاد العويد. انا كنقرص العجينة ديالي هنايا هكا، وغادي نهزها نحطها فوق، نغطي بها. غادي نهزها مباشرة، غادي نغطي بها هنايا ونبدا نقاد في الجناب. كيف ما شفتوا هنا الجناب رانا ما عمرتهمش. صافي من بعد ما غلفتها بحال هكايا غادي تشوفوا هنا جاتني معذبة، غندير لها هاد الزويويقه هكا من الجناب. هنا خديت هذاك الصفر ديال البيضة، زدت عليه واحد شوية ديال صوص صوجا وقطرات من الحليب. صافي وغادي ندهنها، غادي ندخلها الفران. déjà الفران راه مشعلاه كيسخن، وغادي نبارطاجيها معكم من الطيب. المهم البنات ضروري من الحركة باش ما تنفخش وتفرق عليكم. صافي البنات هنايا راه قبل ما ندخلها الفران درت فوق منها شوية ديال الفرماج. صافي دابا غنقطعها انا غير بالموس ديال البيتزا، راه باقا سخونة. ها نتوما الخبيزه ديالنا كتجي رائعة وكتجي في واحد المذاق كتحمق، راه باقا طيبة. المهم شوفوا كيفاش كتجي، غير جربوها على حسابي، راه déjà حطيتها في ال compte و déjà جربوها البنات وبغاو يحماقوا عليها.